السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ النهاردة جاية اوريكم ازاي هنضيف ملح للغسالة وامتى بتحتاج ملح. شايفين الغسالة عملت اند ومنورة حرف الاس ده احمر، معنى كده ان الغسالة محتاجة ان انا ازود لها الملح. بصوا يا حبايبي، دلوقتي هوريكم هنضيف الملح ازاي. انا هفتح الغسالة اهو. بصوا مكان الملح هنا كده، هنشيل دي كده، هنطلع دي عاملة زي الجرار كده اهو، هنشيلها خالص. انا بجيب ملح لودوفيك عشان خاطر هو بيبقى ارخص شوية من فانيش. وهو كويس برضو، يعني هو ارخص وفي نفس الوقت جودته كويسة. بصوا ده مكان الملح، شايفينه اهو، ده المكان بتاع الملح. بفتح كده اهو، تمام. وفي معايا قمع اهو، هو بيبقى جاي اصلا مع الغسالة اهو. انا شفته، انا فتحت ده قلاووز عادي، ده كان قلاووز عادي، فتحته قلاووز عادي وهو بحط مكانه ده، حطيت مكانه القمع ده. وشايفين الملح اهو، ده الملح اهو، ده شكل. انا بقى هزود الملح كده اهو، ده شكل الملح اهو. هزود الملح لغايه لما الميه تطلع لفوق. بصوا، افضل ازود ازود كده. على فكره هي الميه طلعت عادي، ما تخافوش، زودي زودي زودي. لسه شايفين الميه عماله تفور ازاي؟ في ميه طلعت بره اهي، بس لسه الملح ما طلعليش على الوش اهو. كل ده لسه الملح ما طلعليش على الوش اهو، لسه عايزه تاني. يا رب يكون التصوير واضح اهو، هنحاول اوضح لكم اهو. شايفين في ميه بتفور عادي، ما تخافوش خالص اهو. زودي لغايه لما الملح نفسه يطلع لك فوق اهو. شايفين بقى كده؟ بصوا، لو حطيت صباعي كده هلاقي الملح اهو، انا شايفاه. يا رب يكون هي مش واضحه، بس انا هحاول ابينه لكم برضو. هحط شويه كمان، هحاول كده اقرب لكم التليفون تشوفوا اهو. يا حبيبي شايفين بقى الملح فوق ازاي؟ شايفين الملح فوق هنا ازاي اهو؟ اهو شايفينه اهو، ملح قدامك اهو، وصل للاخر. بنشيل بقى ساعتها القمع كده خلاص. شايفين الملح للاخر اهو. حاولي لو في اي بقايا ملح وقعت منك في الغسالة حطيها برضه اهو اهو. واقفلي عادي جدا اهو. بس خلاص كده، خلاص كده انا زودت الملح بتاعي وتمام التمام ومفيش اي مشكلة. يا رب لو كنت فدتكم بأي حاجة في الفيديو ده تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يصلكم كل جديد، وتعملوا لايك للفيديو وتشيروه كمان عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.